كتبدا القصة مع واحد البنت سميتها كيمبرلي سايقة في الطريق وسط الغابة، وباينة باللي مشغول بالها خصوصا ملي كنشوفوها كتهضر في التليفون بعصبية. كتوصل لواحد مفترق الطرق وكتوقف، وهنا كيكون الاختيار الحاسم في حياتها. كتختار الطريق وغير كتبقى غادية، الريزو كيمشي من التليفون، وغير كتحاول تشوفو في لحظة كتضرب شي حد بالطوموبيل. كتنزل مخلوعة باش تشوف واش باقي حي ولا مات، غير كتقرب ليه كتلاحظ باللي وجهه مشوه وكيخلع. كتظن باللي غادي يموت، ولكن فجأة كينقض عليها بقوة ويهجم عليها. كتفلت منه وتحاول تهرب، ولكن الصدمة كيطلع عليها وحش آخر مشوه من الجنب، كيهجم عليها حتى هو، وفي لحظة كيشدها وكيقسمها على جوج بواحد الفاس، وكل واحد فهاد جوج وحوش كيجر النص في الجسد ديالها بكل وحشية. هاد المشهد كيكون بداية الفيلم، دموي عنيف وصادم، وكيوصل رسالة للمشاهد من الأول: هنا ما كاينش رحمة، واللي يدخل هاد الغابة ما يخرجش حي. كيتغير المشهد وكيبان لينا كولونيل متقاعد سميتو دايل ميرفي، اللي كينظم واحد البرنامج واقعي وسط غابة ويست فيرجينيا. البرنامج رياليتي شو. البرنامج فيه 6 ديال المشاركين، من بينهم كيمبرلي اللي ما وصلاتش حيت المخلوقات المشوهة كما كنعرفوا هجموا عليها وقتلوها. المدير ديال البرنامج مايكل، اللي حتى هو كيهتم بالتصوير، قرر يبدا التصوير بلا كيمبرلي. طلب من المنتجة الثانية مارا تولي هي المشاركة السادسة ووافقات. داروا كاميرات في كل بلاصة في الغابة باش يراقبوا المشاركين، وزادوا كاميرات على كل متسابق. بداو التصوير، ودايل عطاهم أول مهمة غريبة: يقلبوا على الماكلة وسط الغابة. قسم المشاركين 6 لفرق صغيرة وشرح لهم القوانين، وبدا البرنامج. في واحد اللقطة نيل مشى يقضي حاجته، ولكن في لحظة كيبان من وراه تريفينجر، واحد من المشوهين ولا نسميهم وحوش، وذبحو بدون رحمة وحيد ليه الحلق. من بعد هذا المشهد كيبان دايل وهو كيقاد شي معدات خاصة بالبرنامج وسط الغابة. ملي رجع وبغى يركب الكواط ديالو، لقى العجلة متقوبة بسهم، ومن بعد هجموا عليه بالسهام، هرب وتخبى ورا الشجرة. في لحظة مفاجئة تريفينجر كيصيفط ليه فاس، ولكن دايل جاب أعجوبة وهو يجبد دموس، صيفطو ضرب تريفينجر في الصدر، ولكن ما دار ليه والو. من بعد واحد آخر من المشوهين بان من العدم وضربو من اللور وهو يطيح سخف. من جهة أخرى مايكل كيبدا يصور الفريق كان باغي يشهر القناة ديالو ويوري العالم كلشي على برنامج البقاء، ولكن جيك منعوه حيت عائلته ما غادي تشوف. إلينا ما بغاتش تضيع الفرصة وبغات تبان في العرض. حاولت تغري مايكل ودخلت في واحد المهمة مع مارا. المهمة ديالهم كانت يقربوا للنهر، جراو بالزربة وكملوا المهمة، ولكن مارا تقلقات حيت كانت كدير كلشي باش مايكل يشوفها. إلينا فاتها وربحات، وفي هاد اللحظة مارا تقلقات. من جهة أخرى أمبر وجونزي شافوا الشوا معلق باقي كيطيب وصحاب ليهم من المهمة ديالهم، وهما يهزوه وخداوه معاهم. مارا كانت كتبكي وبغات تخرج من ديك البلاصة، ومشات دخلت لواحد الدار باش تقلب على تليفون. في الدار شافوا صور ديال العائلة المشوهة: الأب، الأم، والأخت والأخ. هاد المشوهين كيبانوا خطيرين بزاف. فاش كانوا كيشوفوا في هاد العجب، شي حد دخل كيغوت، وهما يشوفوا الأم والأخت. الأم كانت كتحاول تولد، والأخت كتعاونها ولدت ولد مشوه. إلينا ومارا شافوا هاد المشهد. فجأة الأخت شافتهم وبغات تهجم عليهم، سدوا الباب وحطوا عليه واحد السرير. الأخت بدات كتضرب الباب والنوافذ مسدودين، ما عرفوا شنو يديروا واضطروا يخرجوا من الفتحة في المرحاض، وبداو يجريوا باش ينقذوا حياتهم. الأب تبع مارا وصيفط ليها فاس وقتلها، وإلينا هربات باش تعتق راسها. وفي نفس الوقت إيمي المتوحش جات بالطوموبيل وهزت الجثة ديال مارا، وهي تلوح الصبع ديالها من بعد ما كلات منه قريب من إلينا، وإلينا كتحاول تسكت. بعد ما مشاو الوحوش إلينا تعتقات في ديك اللحظة. مايكل رجع للكرفان وبقات نينا بوحدها. الأخ المتوحش بقى كيشوف فيها، وفاش الأخت وصلات غارت وبدات كتضرب الأخ. إلينا هربات، ولكن الأخت هجمتها بالسكين وضربتها بزاف حتى بان ليها العمود الفقري ومات في ديك اللحظة. دايل فاق ولقى راسو معلق، وتريفينجر كان قدامه كيقطع اللحم باش يطيب. الأب والأم وصلوا وحطوا الجثة ديال مارا. تريفينجر حاول يقتل دايل، ولكن دايل ضربه وقدر يفك راسو ويجرحه.
خدا البندقيه وقتل تريفينغر. في هاد اللحظه مايكل بدا كيقلب الكاميرات في الكارافان وهي تبدا تتحرك بوحدها. كان كيصحاب ليه نيل هو اللي صايق، ولكن الصدمه الام والاب ديال الوحوش هما اللي صايقينها وبداو كيضربوه. امبر وجونزي وجيك كانوا كيتمتعوا بالشوا. الينا وصلت وقالت لهم ما خصناش نبقاو هنا دقيقه وحده. فجاه امبر شافت الوشم ديال كيمبرلي في اللحم المشوي. عرفوا انهم كانوا كياكلوا رجل كيمبرلي، خافوا ومشاو للكارافان وما لقاوهاش. قرروا يمشيو يلقاو حل باش ينقذوا حياتهم. دايل مشى للدار ولقى نارد صاحب محطة الوقود المعروفة. عاود ليه على المشوهين اللي نتجوا من زواج الأقارب والنفايات الكيماوية ديال المصنع. وحين نارد عرف أن دايل قتل تريفينغر حاول يهاجمه، ولكن دايل استعمل الديناميت وفرقع نارد. دايل جمع المعدات ووجد راسو باش يواجه المشوهين. المتسابقين الربعة بقاو كيقلبوا على المصنع، سمعوا أصوات في الغابة وكانوا الأخ والأخت تابعينهم. إلينا حاولت تهرب وطاحت في حفرة، حاولت تخرج بوحدها، وهو جيك قرر يمشي يعتقها. جيك لقاها وهو يجبدها من الحفرة وهي تجي ليهم البنت المشوهة وبغات تضربهم بالقرطاس، ولكن هربوا وملي تحاصروا طاحوا في النهر. امبر وجونزي كانوا كيجريو ولكن ما ردوش البال وطاحوا في فخ دايرين الوحوش، وهم يخرجوا ليهم الاب وولده بداو كيضربوهم بالسهام. وفي الاخير الولد ضربهم بسهم واحد للراس. في الاخير إلينا وجيك وصلوا للمصنع ولقاو هيكل بنت صغيره اللي ماتت مخبيه من المشوهين. بداو يسمعوا غوات مايكل في الكارافان ومشاو يعتقوه، ولكن الام قتلاته. جاو القتاله شدوهم وربطوا إلينا وجيك. داروا إلينا في الطبله وبدا الولد كيتحرش بها. حطوا الماكله وعلقوا جيك، باين باغيين يصفيوها ليه، وهو ينوض الولد وبدا يعطي اللحم بنادم لإلينا يوكلها بالزز. دايل دخل الدار ديال الوحوش من التحت باش ما يشوفوش، وشاف الام كطحن في اللحم ديال بنادم اللي قتلو. دخل عليهم ودار ليهم الروينه وناضوا هجموا عليه كاملين، وصدمهم ملي هاز الديناميت ضرب به الولد وفرقعوا. مشى يفك إلينا حين رابطينها في الكرسي بالسلوكه في يديها، وهبط جيك حتى هو اللي كان معلق. البنت ديال الوحش مشات وراتو باللي الولد فرقعو دايل، وهو يتعصب ومشى بغى يتحارب معاه. صيفطات ليه الاخت سنسله على عنقه وضربوه بسهم وقتلوه. إلينا هربات، ولكن جيك شدوا الاب وحاول يلوحوا في الماكينه اللي كطحن، وبدا كيقاوم ورجعت إلينا باش تعتقو، وتلحت على الاب وعضاتو في عنقه. هو يعاونها جيك ولاحوا الوحش في الماكينه اللي كطحن. جات الام وهي تحاول تعتقو، من بعد ما مشات ليه يديه كلها شافتهم إلينا وهي ترجع ضرباتهم بشجره لحتهم في الماكينه طحناتهم بجوج. إلينا وجيك هربوا بالطوموبيل، ولكن في الاخير كيبان ان تريفينغر باقي حي وكيعطي صبع مارا لطفل مشوه باش ياكلو. وهنا كتسالي القصه ديال الفيلم. مجموعه ديال الناس مشاو يشاركوا في برنامج تلفزيوني، ولكن ما كانوش عارفين باللي غادي يطيحوا وسط ابشع كابوس مع وحوش مشوهه ما كيعرفوش الرحمه. بزاف منهم ماتوا بطرق خايبه بزاف، وقله قليله قدرت تهرب، ولكن الغابه مازال كتخبي اسرار مظلمه، والوحوش باقين كيتربصوا باي واحد يقرب من ديك الطريق. شنو رايكم في هذا الجزء؟ واش كتشوفوه اقوى من الجزء الاول ولا بالعكس؟ انا حسب الراي ديالي كيبقى الجزء الاول افضل، وحتى من ناحيه القصه جيد جدا مقارنه مع الموسم الثاني. المهم خليوا لي الراي ديالكم في التعليقات، وما تنساوش تدعموا القناه بالاشتراك وتفعلوا الجرس باش ما يفوتكمش ملخص الجزء الثالث والاحداث الاكثر رعبا.